أكتب أمامكم الآن أمام الزمان من الصف الخامس العربي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لأهله والصلاة على أهلها، وبعد فقد قال الله تعالى: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. وقال الله تعالى: عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: إذا زلزلت الأرض زلزالها. صدق الله العظيم. إخواني في الله، هلموا بنا في جولة نلقي نظرة عابرة على بعض أمارات الساعة في العصر الراهن، وما هي كائنة إلى قيام الساعة. أما أول أشراطها فلا تحشر الناس من المشرق إلى المغرب، وأن تلدت أمة ربتها، وأن الحفاة العراة العالة رعايا الشاء يتطاولون في البنيان، وأن يتبع الناس في المساجد، وأن يتدافع أهل المسجد لا يجدون إماما يصلي به. ومن أول هلاك هذه الأمة الجرار، فإذا هلك الجرار تتابعت الأمم كنظام السجن. وقال صادق المصدوق رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا بيت الأمانة فانتظر الساعة. قيل: كيف يدعى يا رسول الله؟ إذا أسند الأمر إلى غيره فانتظر الساعة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى يمر الرجل على القبر فيتمرض عليه ويقول: يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر، وليس به الدين إلا البلاء. وإذا كان المغنم دعا والأمانة مغنما والزكاة مغرما وأعطى الرجل زوجته وعق أمه وبر صديقه وجفا أباه وارتفعت الأصوات في المساجد، وكان زعيم القوم أفضله وأخرم الرجل مخافة شره، وشربت الخمر ولبس الحليب واتخذت القينات والمعازف، ودان آخر هذه الأمة أولها، فليغتطم عند ذلك ريحا حمراء وصفا ومسخا. يا أيها الأحبة، يا أيها الإخوة، إن من أشراط أن يقز العلم ويظهر الجهل ويتقارب الزمان، فتكون السنة كالشهر والشهر كالجمعة والجمعة كاليوم ويكون اليوم كالساعة وتكون الساعة كالضربة بالنار، وتظهر الفتن ويلقى الشح ويكثر الحرج ويظهر الزنا وتكثر النساء ويقل الرجال حتى يكون ل50 امرأة القيم الظاهر. يا أيها الأحبة، يا أيها الإخوة، إن من أشراط أن يفسد المال ويكثر حتى يخرج الرجل بزكاة ماله فلا يجد أحدا يقبلها منه، وتفشل التجارة ويبيع الرجل البيع فيقول: لا حتى أستمر، تعجبني فلان، ويلتمس في الحي العظيم الكاتب فلا يوجد حتى تعود أرض الأرض بروجا وأنهارا. يا أيها الأحبة، يا أيها الإخوة، لا تقوم الساعة، لا تقوم الساعة حتى تكون 10 آيات بينات: الدخان، الدجال، الدابة، ونزول عيسى بن مريم، وفتح يأجوج ومأجوج، وتناسب الخصوم: خصف بالمغرب، خصف بالمغرب، خصف بجزيرة العرب. وعكس ذلك نار تخرج من اليمن تطرد الناس إلى نحش، وطلوع الشمس من مغربها، فإذا طلعت فراها الناس آمنوا أجمعون، فذلك حين لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. روى عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من أهل بيتي
يقال اسمي واسم أبي اسم أبي يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا يضع ساكن السماء وساكن الأرض ولا تدع السماء من قطرها شيئا إلا صبته مدرارا ولا تدع الأرض من نباتها شيئا إلا أخرجته حتى يتولى الأحياء الأموات وهو محمد المهدي من عترة رسول الله صلى الله عليه وسلم من ولد حسن بن فاطمة أخبار الكلب عاجل الجبهة أكنى الأنف يحمي الرجل في ثوبه ما استطاع أن يحمله يباين بين الركن والمقام يملك 7 سنين ثم يتوفى ويصلي عليه المسلمون. قد أوصى الصادق المصدوق رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الرايات السود قد جاءت من قبل خراسان فأتوها فإن فيها خليفة الله المهدي وما علينا إلا البلاغ. الآن يكتب أمامكم كمال الدين من الصف الثالث.